دي طريقه تفريط الغزل يا رجاله. بنرمي في الجسر وبنطلع مثلا لحد التلت او لحد النص. ماشي. فاحنا ايه؟ حاضر. ايه يا محمد؟ اخرج بره يعني ولا ايه؟ طب ماشي، اعدل بس القلبه دي. بنفرط بقى كده يا رجاله لحد التلت مثلا، تلت الميه، وبنتهيها ماشيين طوال. ده شغل على الجنب، وفي شغل بيبقى ادوار لف، بنشتغل باللف. بنفرط مثلا، بنحدد مكان مثلا اللي احنا عايزين نفرده، وبنقوم ايه؟ لافين الغزل. بنطلع لحد التلت وبنرجع تاني من ناحيه الجسر طوالي، ونلفها نظام ايه؟ حاضر. ونلفها نظام دواير كده يا رجاله. طبعا الميه تعبانه يا جماعه عشان الميه زايده على الاخر، والجو هوا زي ما حضراتكم شايفين. بنيجي في اخر الغزله يا رجاله بنقفل البر ايه؟ من الاخر كده. وعادي يعني ممكن تسيب الغزل مفتوح برضه، بنفرده لحد الاخر كده، بس احنا ساعات ايه؟ بنقفله كده. ممكن تجيب سمكه ولا حاجه. تسلم ايدك يا معلم محمد. طاقه تنقير ولا بالجنزير؟ ماشي يا عم نقر. دي طريقه التنقير يا رجاله. كنا احنا شغالين في يوم، حصل موقف معايا يعني. كنا احنا شغالين في يوم وايه؟ وبننقر كده يا محمد. والمهم قام جاي ايه؟ واحد قاعد يقلس عليه، ها انت بتعمل ايه؟ هم هيردوا عليك، انت بتخبط عليه بتخبط عليه، هم هيردوا عليك. هتكسر المركب. هم ايه؟ قلت له ايه؟ ادعي لنا بس وهم هيردوا علينا. الدور ده كنت واخده بالليل يا محمد، واخده تنقير عندنا في المنوفيه. والله العظيم لمينا الدور مش عايز اقول لك، من اول الغزل لاخره، بولت والبيس وبني. الصلاه على النبي. اليوم ده ربنا رضانا احلى رضا. بقى الواد باصص له ومفتح عينه مبرق كده اهو، وبعمل ربنا يرزقكم ربنا يرزقكم. قلت له شوف بقى يا عم، قام رد علينا اهو. طبعا يا جماعه طريقه التنقير دي طريقه من الطرق اللي احنا بنستخدمها يعني في ايه؟ في الصيد وكده. طبعا معلش بقى ايه الدوشه وكده يا رجاله، بس انا حبيت اوريكم ايه؟ دي طريقه من الطرق يعني. التنقير ده بقى يا رجاله في موسم البلطي، بالصلاه على النبي، في موسم البلط الاحمر ان شاء الله. اما يجي بس الموسم كلها ايه؟ كلها شهر ولا حاجه، ولا شهر ونص كده، والموسم يبدا، وان شاء الله هنوريكم الطريقه ديت. وبتجيب ايه العده؟ بتجيب ايه؟ البلط ابو سنان بقى يا رجاله. بلط السودان هو اللي بيقع معانا. طبعا خلصت الدور كده يا رجاله تنقير بقى. بنقوم ايه؟ جايين في اول الطرف كده، اول مطرح ما رمينا العده، وبنبدا نلم ايه؟ من تاني. دعوكم معانا بقى ايه؟ ربنا يرزقنا كده، واي حاجه ان شاء الله اصوركم على المباشره. لم يا اسطى. استفتح يا باشا. استفتح يا باشا. استفتح يا باشا. الدور ده يا رجاله ربنا كرمنا منه بايه؟ بثلاث سمكات اهوت. ده اللي ربنا رزقنا فيه بالدور اللي فات. دعوكم معانا، انتظرونا في اللي جاي. استفتح. استفتح يا باشا. ادهم لوحدهم كده يا محمد. ادهم لوحدهم كده اهو. استفتح يا باشا. الصلاة على النبي. استفتح يا باشا. استفتح يا ريس. الصلاة على النبي. ارفع. ماشي يا اسطى. ايه الشرايه يا محمد؟ الشرايه هيقطع العد.
محمد صباح العسل. سنة طيبين، سنة سعيدة عليكم إن شاء الله.